السلام عليكم الاخوان. البارح واحد البياسه ديال اللحم الفرنسي هي كانت هربات ليا، قلت راه مشات، ها هي رجعات، يعني باقا في الحالة في الرزق غادي نتيوا. يلاه غادي نطلع دابا نصيفط شي حمام ديال الكينغ ويتبان ليا تنشوف كي غنديرو لها شوية الماكلة غتهبط، بقا معنا تنشدوها لحظة هروب. هاي شي فيها الجوع داكشي علاش هابطة دابا. يلا بقاو معنا تنشدوها. كيطير مزيان هاد اللاحم الاخوان، طلعت عندها شوف فين مشات، ولكن غادي يشدوها هادشي غير من بان دابا غادي تشد ان شاء الله باذن الله. هاد اليوم الاخوان هادي الهروب، ها انتم السويفت النشوة هي هربت لينا، شوف والله ما رديت ليها البال هادي فوقاش خرجت وكيفاش. غنحاولوا نشوفوا كيفاش نشدوها. والله الاخوان الا طحت على الكوتشي توعدت. هادي اللقطة هادي كنت صورات ديال الطيحه، غنطلع في ال tendance. واو واو هادشي ما خفيف هاد السويفت، الله الا خويا خفيف. وهادي راه داير مع السيد غنبيعها ليه، وسبحان الله سلتات. وكيفاش سلتات الاخوان؟ سلتات بحال دابا القفز هذا، دابا هذا هو القفز. هاد الخويات هادو اللي هنايا، هادو اللي هنايا عراض، وكان هذا واحد القفز ما فيهش الحمام، خليته محلول، يعني خرجت من هنا وسلتات. انا ما رديتش البال حتى الصباح انا رد لها البال. المهم تم القبض على السويفت وعلى النتوه ديال اللاحم الفرنسي الحلال، اللهم بارك، تبارك الله عليكم. وهذه القصة ديال الهروب الماكر.